السلام عليكم، اش اخباركم؟ كنتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكونوا كاملين في احسن الاحوال يا ربي. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي البسيطة. اليوم ان شاء الله تعالى غادي نشارك معكم طويجين ديال الشوفلور، كيجي لذيذ وسهل التحضير بصلصه الطماطم. كنتمنى ينال اعجابكم. نبداو ان شاء الله على بركة الله في المقادير والطريقة في نفس الوقت. هنايا اول حاجة عندي البصله والثومه، جوج فصيصات ديال الثومه اللي محكوكين، غادي نزيدو عليهم دابا شوية ديال الزيت، وغادي نخليو هاد البصيله ديالنا كتقلى. من بعد ما تقلات لينا البصيله ديالنا كيف ما كتشوفوا معايا، غنضيفوا ليها دابا عندنا واحد جوج حبات ديال الطماطم اللي محكوكه. غنضيفوا دابا التوابل اللي عندنا. عندي الملحة كتبقى حسب الذوق، ورقة سيدنا موسى، معلقه صغيرة ديال الخرقوم، شوية ديال الابزار، معلقه كبيرة ديال الربيع قزبر ومعدنوس، معلقه عامرة ديال التحميره او البابريكا، معلقه صغيرة ديال الكمون، شوية السودانية اللي كيبغي الحار، اللي ما كيبغيش بلا ما يديرو، وعندي شوية ديال القزبر مطحون. غنضيفو دابا التوابل ان شاء الله ديالنا على المطيشه. هاد الطويجين هذا راه كيجي خفيف ظريف وكيجي بنين، ديروه هكا للغداء اولا للعشاء. من بعد ما تحررت لينا العطريه ديالنا اولا الاقامة ديالنا، راه ما شاء الله طالعه منا واحد الريحة غزاله. غادي نستفوا دابا ان شاء الله كمية ديال الشوفلور اللي بغيتو. هكا انا مقطعه على شكل وريضات، غادي نستفوا هكا في الطاجين ديالنا. غنديرو دابا واحد نص كاس ديال الماء باش يطيب لينا هاد الشوفلور ديالنا. ما تكثروش الماء بزاف، غير القياس اللي طيب فيه الشوفلور. غادي نخليو دابا ان شاء الله الطويجين ديالنا يطيب على خاطرو، نقصوا عليه النار ونرجع لكم ان شاء الله فيما بعد. من بعد ما طاب لينا الشوفلور ديالنا، شوفوا ما شاء الله كيفاش كيجي. بالنسبة لهاد الشوفلور هذا من قرب يطيب بقيت كنسقي فيه هذيك المرقه، كنديرها من فوق الشوفلور باش حتى هو كيجي بنين. دابا ان شاء الله غادي نزيدوا البيض، الكمية ديال البيض اللي بغيتو. صافي نخليه حتى يطيب البيض. رجعت لكم في الشكل النهائي ديال الطويجين ديال اليوم. شوفوا ما شاء الله كيفاش كيجي. كنتمنى تجربوه وتردوا عليا الخبر في التعاليق، راه كيجي بنين وخفيف ظريف. يعني الموسم دابا ديال الشوفلور نحاولوا نستغلوه ما امكن لفوائده الغذائية. نتمنى تجربوا هذا الطويجين هذا وتردوا عليا الخبر، وما تنساونيش من الاشتراك في القناة، شاركوا فيها وفعلوا الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد، وبارطاجيو la vidéo مع احبابكم واصحابكم باش تعم ان شاء الله الفائدة على الجميع. وما تنساونيش ايضا من الدعوات ديالكم ليا بالشفاء. نتلاقاو فيديو قادم بحول الله، مع السلامة.